صباح الخير. في عصرنا باتت مواقع التواصل الاجتماعي وسيلة لا غنى عنها للأفراد، فما بالكم بالنسبة للشركات. تحقيق حضور فاعل على مواقع التواصل الهامة مثل فيسبوك، تويتر ولينكد إن أمر ضروري لانتشارها والتنويه بعلامتها التجارية، ولكن في حالة المشاريع الصغيرة قد يكون على صاحب المشروع ذاته أن يدير حسابات التواصل الاجتماعي بنفسه، ومع كثرة المواقع قد تصبح المهمة معقدة وغير سهلة على الإطلاق، ولكن لا داعي للاستعانة بخدمات الخبير، لا يزال بإمكانك أنت إدارة حساباتك. مع اليوم مجموعة من النصائح السهلة والمجانية لتساعدك على تحقيق حضور فاعل في وسائل التواصل الاجتماعي. أولا عليك اختيار وضع استراتيجية واختيار المواقع اللي بتعرف أنه الشريحة اللي أنت بتستهدفها بتستخدمها. من الأفضل اختيار موقع أو اثنين من مواقع التواصل الاجتماعي تبني عليها حساب قوي ومركز، على أنك تشتت جهدك بين مواقع متعددة. بإمكانك أنك تختار أنه تنشر مثلا 5 قصص أو بوستس على فيسبوك يوميا. أكثر من 10 قصص بنفر المتابعين، ممكن ببساطة يعملوا لك أنلايك. أما تويتر فلديك الحرية بإرسال تغريدات أكثر يوميا، وبوجود استراتيجية واضحة بتقدر هذا الشيء بيساعدك أنك تدير حساباتك المتعددة. ثاني نصيحة، لا تكرر ذات القصة على جميع المواقع، ما تنشر نفس البوست، لأنه كل موقع عنده خصوصيته والطريقة الأمثل لاستغلاله. الكثير ممكن من المستخدمين يتابعوك على مواقع مختلفة وما بدهم يشوفوا نفس القصة على كل موقع. بإمكانك أنك تنشر قصة مع صور على فيسبوك، أما بتويتر ممكن ببساطة تنوه عنها وتقول إنك نشرت صور جديدة بصفحتك على فيسبوك، بالإضافة إنك تقدر تنشر أخبار وتغريدات سريعة. هالنوع من الاختلاف بيدعم نفس الرسالة اللي أنت بدك تنشرها ولكن بطرق مختلفة. النصيحة الثالثة، عامل المتابعين على أنهم زبائن. ممكن مثلا تعرف بنفسك وبالأشخاص اللي بيشتغلوا معك إذا في حد تاني عم يتعامل أيضا. بتعطي بهالطريقة الزبائن نظرة خلف الكواليس بيرتبطوا فيك بعلامتك التجارية، ولازم تجاوب على تساؤلاتهم، وخصوصا على تويتر أصحك يكون في سؤال وأنت ما جاوبت عليه. هناك أدوات وبرامج معظمة مجاني لتدير حساباتك المتعددة بمواقع التواصل الاجتماعي مثل بليس كنترول. مثل ما لنا شايفين هلا، بليس كنترول هو عبارة عن صفحة واحدة فيك تفتح من خلالها كل الحسابات، تغير الصورة مثلا وتختار انه على موقع تويتر. فيك تغير كمان الباسورد او حسابات الخصوصية وتختار على اي وسيلة فيك تغيرها او هالتغيير ينزل. بالإضافة انك ممكن تغير معلوماتك الخاصة مثل ما قلنا على أي موقع من مواقع التواصل الاجتماعي. في أيضا عدد من التطبيقات والبرامج بتكون مثلا مثل لوحة تحكم أو داشبورد. معي هلأ مثال اللي هو البفر. البفر هو عبارة عن لوحة تحكم بيمكنك من أنه تجدول التحديثات والإضافات اللي بدك تنشرها للمستقبل عبر مختلف مواقع التواصل الاجتماعي. فيك تختار الموقع شو هو وتختار التحديث اللي بدك تضيفه. في برنامج ثاني هو أكثر سهولة واستخدام وانتشار، هو برنامج اسمه هوت سويت. هذا هو البرنامج حتى اللي بنستخدمه هون بMBC. للمزيد عن هالبرنامج واللي هو مجاني بالنسبة للأفراد، يعني ما بيكلفك أي مبلغ، زرنا مدير موقع التواصل الاجتماعي في MBC فؤاد مسعود بمكتبه وعطانا لمحة عن طريقة عمل هالبرنامج. خلينا نتابع. اول ما تفوت على هوت سويت بكون بدخلك على الستريمز، شيء اسمه الستريمز، والستريمز هذه بكون فيها السوشيال اكاونت اللي انت رابطهم، بالاضافه للكي ووردز او الكلمات المفتاحيه اللي انت دورت عليهم. هذا بعد السيت اب. هلا ان جنرال اول ما تفوت بدك تضيف سوشيال اكاونت، بتفوت على اسمك من فوق، بعديها بتعمل مانج للنتورك تبعتك، ومن النتورك هلا بتشوفوا مثلا احنا كMBC رابطين كل الاكونتس تبعونا، مثلا رابطين كل السوشيال اكونتس اللي لهم دخل في الشركه في مكان واحد. متى ربطت كل الاكونتس بصير في بامكانك تعمل ببلش او تنشر المحتوى على اكثر من مكان بنفس الوقت. فبالدروب داون ليست اللي هون فيك تختار الاكونتس اللي انت بدك تنشر عليها بنفس الوقت. بعديها بتفتح المسج بوكس وبتبلش تطبع اي مسج بدك اياها وبتعمل سند. عشان السكيدجولينج او على اساس انه يبرمج البوستس، في شيء في هوت سويت اسمه ببلشر. فبتفوت على ببلشر بيعطيك تايم لاين، بيعطيك اياه مقسم بين ليست فيو، داي فيو، ويك فيو ومانث فيو. فاللي اختار الويك لانه هو اكثر واحد فريندلي، بس تكبس على الوقت اللي انت بدك اياه بتختاره،
بعديها بتعبي المسج. بمجرد ما اخترت الوقت بتعبي المسج اللي انت بدك اياها. بعديها هون بكون اذا بدك تعدل في الوقت بالدقيقه او الثانيه AM PM وات ايفر يعني، وبتعملها سكيدول. طبعا لازم تختار النتورك اللي انت بدك اياها تطلع عليه. فيك ترجع لها باي وقت انك تشيكها. ففي شيء في هوت سويت اسمه اناليتكس، ففيك هناك تفوت وتبني ريبورتس. الريبورت هناك انه تصير تعمل مونيتور للفان بيج، مثلا انه قد ايه اجوا فانز، قد ايه صار انجيجمنت، يعني قد ايه الناس تفاعلوا، قد ايه اللايكس ديسلايكس، فكلها فيك تطلعها جنريتد ان وان ريبورتس من الاناليتكس. فهوت سويت يعني مبني هو بطريقه انه يريح الببلشر وبنفس الوقت يعطي زي صوره عامه عن ادائه في السوشيال ميديا. طبعا هي كانت لمحة عامة عن هوت سويت، ولكن بما أنه دائما الأمن عنصر مهم ولا يمكن التغاضي عنه، أكد فؤاد أنه البرنامج هو مجرد تطبيق. إذا تم اختراقه لا سمح الله بإمكانكم أنه تفصلوا أو تعملوا له ديسكونكت من أي موقع من المواقع مثل الفيسبوك أو تويتر. هذا كل شيء لليوم. دائما برحب بأسئلتكم واقتراحاتكم. هلا عودة لخالد وباقي فقرات برنامجنا. شكرا ديما.